سبحان من حمدته ألسن البشر في السر والجهر والآصال والبكر، وفي دجى الليل تدعو ثم في السحر بالشكر والذكر والآيات والسور، توليه حمدا وتتلو بعده سورا. سبحان من نزهته ألسن عزفت عن كل ما يوهم التشبيه إذ وصفت، صفى لها مورد التحقيق حين صفت، فلم تفارقه حتى أثبتت ونفت، ولم تدع شبهة تؤذي ولا ضررا. سبحان من شكره في الدين مفترض، وليس يشبهه جسم ولا عرض، ينهى ويأمر ما في ذا وذا غرض، واذكر لنعماه ذكرا ليس ينقرض، فمن تحدث بالنعمى فقد شكرا. سبحان من خضع السبع الطباق له، وأعظمته قلوب حشوها وله، تريد أن تعلم الأبقى وتعقله، طوبى لمن أمل الأبقى وأمله، واستكثر الزاد لما آنس السفرا. سبحان من زين الأفلاك بالشهب، وبين الدين بالآيات والكتب، ولم يدعنا لدى لهو وفي لعب، لكن نهانا وآتانا على الرتب، حتى انتهينا وأذعنا بما أمر. سبحان من جعل الأشياء تختلف، فتارة تتناءى ثم تأتلف، هذا الظلام بنور الصبح ينصرف، كما الضلال لنور العلم لا يقف، فسله نورا ينير السمع والبصر. سبحان من خلق الأخلاق والخلق، والشمس والبدر والظلماء والغسقا، يروقك الكل مجموعا ومفترقا، وانظر لنفسك واسلك نحوه طرقا، فأسعد الناس من في نفسه نظرا. سبحان منزل ماء المزن في المطر، يروي النبات ويسقي يانع الثمر، كأنما الزهر تهديه إلى الزهر، إذا رأيت تلاقيها على قدر، رأيت صنع قدير أحكم القدر. سبحان من فجر الأنهار فانفجرت، وقدر الخير في إجرائها فجرت، فزينة الأرض بالأزهار قد ظهرت، وللبصيرة عين كلما نظرت رأت جمالا وإجمالا ومعتبرا. سبحان من خلق الإنسان من علق، وأعقب الليلة الليلاء بالغسق، يا بهجة الشمس دوني عذت من فلق، ويا سن البدر عارض حمرة الشفق، حتى تعيد لنا من ليلنا سحرا. سبحان من علم الإنسان بالقلم، وسلط الهم والبلوى على الهمم، فقاومتها جنود الصبر والكرم، ثم ابتلى قلب غير العارف الفهم، فما أطاق ولا أوفى ولا صبرا. سبحان من خلق الإنسان من عجل، فليس يمشي إلى شيء على مهل، ولا يقول سوى هذا وذلك لي، مقسم الحال بين الحرص والحيل، فليس تلقاه إلا ضارعا حذرا. سبحان من زانه بالعلم والأدب، وبالفضائل والإيمان والطلب،
فلا يزال حليف الفكر والتعب. رام الكمال فلم يبلغ ولم يخب، ولم يرد بعد في ري ولا صدرا. سبحان من شانه بالكبر والأشر، يمسي ويصبح في غي وفي بطر. مردد العزم بين الجبن والخور، لا يستفيق من الشكوى إلى البشر، ولا يزحزح عن ظلم إذا قدر. سبحان محرقه في وقدة الحسد، فلا يزال أخا غيظ وفي نكد. كالبحر يرمي إلى العينين بالزبد، إذا رأى أثر النعمى على أحد. يود لو كان أعمى لا يرى ضجرا. سبحان من خص بالإيمان أنفسنا، وخافه من عذاب النار أنفسنا. لولاه لم نعرف المعروف والحسنا، ولاستفدنا لسانا ناطقا لسنا. ولا درينا أباح الشرع أم حظرا. سبحان من جعل الإيمان بالقدر والحشر والنشر منجاة من الضرر. فلا خلود مع الإيمان في سقر، ولا وصول إلى أمن بلا حذر، حتى تكون لأمر الله مؤتمرا. سبحان من هو يوم الفصل يجمعنا، وللنعيم بفضل منه يرفعنا. من بعد رؤية أهوال تروعنا، يرى لها والها هيمان أورعنا. حيران عريان يبدي كل ما سترى. سبحان من يحشر الإنسان مكتئبا خوف الجزاء، ويجزيه بما كسبا. ويحكم الحكم يمضيه كما وجبا. فالقاسطون إلى نيرانه عصبا، والمقسطون إلى جناته زمرا. سبحان من فضل الإسلام في الأمم بالطيب الطاهر المبعوث في الحرم. سبحان من ختم الأديان في الأزل بالملة السمحة البيضاء في الملل. أتى بها خير مأمور وممتثل، محمد خاتم السادات والرسل. وخير من حج بيت الله واعتمرا. صلى الإله عليه ما بدا قمر، وما سرت في الدياجي أنجم زهر. وما تباينت الأشكال والصور، وما تدورست الآيات والسور. وما قضى مؤمن من حاجة وطرا.